هلا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا هذا الفيديو سجلته وبيه صوت، المفروض ورا ما كملت تسجيله الصوت سبحان الله راح، فرد راح اعيد التسجيل الصوت. طبعا اليوم عيد ميلاد بنتي وهي ما تعرف يعني عيد ميلادها اليوم، لانه هي ما تعرف يعني ايش قد التاريخ ولا ايش قد الشهر، يعني صغيرة 7 سنوات قدامها يا رب. فيوم بس تعرف بالشتاء يعني، فيوميا تقولي ماما من طب الشتاء لحد الآن: ماما شوكت عيد ميلادي؟ ماما شوكت عيد ميلادي؟ أقولها بعد شهرين أو بعد 3 شهور يعني هيك. فالبارحة يعني قلنا خلينا نسوي لها مفاجأة، هاي أول مرة لأنه شوية كبرت، يعني كانت قبل صغيرونة، فنسوي لها يعني العيد ميلاد بنفس اليوم، نقولها اليوم عيد ميلادك وكذا. فاتفقنا أنا وزوجي ما نقول لها، فرحنا جهزنا شغلات بسيطة يعني، واتفقنا ما نحكي وهي ما تدري. هي موجودة بالبيت ويانا، بس شنو، هي من النوع إذا ننطيها التليفون بعد مستحيل تقوم، يعني ما تقوم من يم التليفون. فهسه احنا جهزنا وخلينا نشوف، يعني هسه احنا دا نجهز ونكمل ونصحها. طبعا هنا هاي تجهيزات يعني بسيطة صراحة. هاي الكيكة هنا ما أعرف ايش بيها، لازقة بالكرتونة من الختلة ختلناها، لأنه هاي هنا زوجي دا يسوي الأحرف والرقم بالبالونة. هنا حرف ال S لأن هي حرف سنة، يعني اسمها سنة، وهنا دا يجهز لي إياه. هنا كمل، بعد ما كمل طبعا هذا الطاق جبت لها بس ما قلت لها عليه، لأنه إذا شافته راح تعرف يعني، فما يعني ما قلت لها. خلينا من تكمل ألبس لي إياه إن شاء الله لها الشمعة، إن شاء الله الشمعة إلها. أبوها يروح يصيحها. هنا أنا اختليت، هنا فتحنا الباب، كنا سادين الباب، احنا قلنا لها قاعدين بالغرفة لا تجين. نصحت لها يلا يا عبد الله تعال كملنا جيبها، جابها هنا. طبعا هي كلش ما تدري والله ولا كل شي تدري. هنا تفاجأت طبعا، انصدمت، مشاعرها هنا تلخبطت. هنا تطبع البالونات، نقول شنو اليوم؟ شكو اليوم؟ كنا نقول اليوم شنو بالفيديو؟ تقول اليوم حلو، يعني شنو اليوم؟ صفنت علينا شنو ما تعرف. يعني اليوم عيد ميلادك حبيبتي وكل عام وانت بخير وكذا. هنا نريد نلبسها الطاق، هي صافنة مفاجأة ولا مفاجأة، فما ما تعرف مشاعرها. أحلى شي طبعا الطفل، يعني أنا يعني أول مرة أسوي، يعني كل مرة قبل يوم يومين أقول لهم عيد ميلادكم كذا يوم، باكر عيد ميلادكم، بدي أجهز. هاي أول مرة أسوي أني بدون ما أقول، بس والله صدق طلعت يعني مفاجأة كلش حلوة، الفرحة ما تنوصف، وال شو اسمه فرحانة حبيبتي يا عمري، كل عام وهي بألف خير.